يعني بدنا نبدي بال بعيد الفطير. عيد الفطير. عيد الفطير كان أحلى عيد عندي. كان يجي هذا الربيع، سبرينج. وأنا ما كنت، كانت الحالة ما أنا ما كان ما كان عندنا كلاي فلوس، ودائما يطعوني حواس من أخوي الكبار. بس عيد الفطير أمي كانت تاخذ لي عند أبو الكندرات، يسوي لي كندرات جديدة، شوز يتخذ لي عند الخياط خاطر يسوي لي بنطلون وقميص، أو وشغلي فانيلا. كانت الكودرة كبيرة والقمصان كبير، خطر لأنه خطر أكبر بيها، سو هالقد أنا كنت مكيف وكلش فرحان. أنا ما كنت لك لا مثل الشادي قد أصقل أدمي، بس أنا كله هالقد فرحان لحواس الجيدي بيوم كبو بيوم عيد اي الفطير. الفطير اي عيد الفطير عيد الفطير كانوا يجون عنا بالبيت لك عمتي وبعد نسوان، ويسوون خبز جغادق ملعين، تغادر اي ما ما تسا اي ياخذون على عنا. كان تنور الذي يخبزون بينه بيج بيج من طين بيج كبير تنور، وكانوا يخبزون بينه. وبالعيد الفطير قبل ما يجي امي والصناع كانوا يشتغلون ينظفون للبيت من جوا لفوق، كل طبوقه كل قبه كل قرار كله كانت تتنظف، كل زويلي بالبيت. كل زويلة تتنظف خاطر يجي العيد الفطير. سو عيد الفطير كان عندي كان عندي كنت دائما افرح بينه واتامل. وكلتنا نقعد بالليل ونقل هقادة ونغني، وكلش كلش العيد الذي كان اتذكره.